السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء النور، ان شاء الله تكونوا ملاح، صحتكم مليحة. عاودنا ولينا البلوزة تاعنا تاع القطيفة باش نعمروها، وعدتكم باش ندير لكم التعمار تاعها، واليوم ها رانا نعمرو فيها. شوفوا كيف غادي ندير الفصة، راني وريت لكم الفصة تاعها، غادي نخدمها هنا كيما هاك، ندير لها 3 تاع حبات هنا، ونجي تاني هنا ندير 3 حبات باش نشدو les plis وتنطبع البلوزة تاعنا. هنا 3 كيما هاك، ها هما الفصه تاعنا. les plis راكو شفتوهم وشرحت لكم في الفيديو تاعها كيفاش نخدموهم وكيفاش نديروهم وكيفاه. نجو تاني من هذه الجهة نفس الشيء ونديرو هاك. نزيدو الحبة الاخرى ونزيدو الحبة الاخرى، نشدو هادوك les plis تبعنا اللي خيطناهم. شوفوا كيفاه يجي الصدر تاعنا. انا غادي نبلاسي الفصات بالبره والخيط كيما حطيتهم وريتهم لكم. ها هما الفصه كيفاش دايرة من الداخل، فيها واحد دوك الثقب هادوك نخيط فيهم. نديرو الخيط ال bleu على حسب الكتان تاعنا وعلى حسب الفصه تاعنا، bleu turquoise كيما هاك، ونخيطو. نخيط هاد الفصات غير بشوية بالترتيب، قيسو منا وقيسو منا باه يجو كيف كيف. خدموا وحطوا بالحبه وقيسوا، قيسوا المساحة هادي وقيسوا المساحة هادي باه يجوكم قد قد، باش كي تركبوهم يجوكم نيشان، بلوزتكم ما تخسرش، تجي شابه مطبوعة. مورا اللي ركبوا الفصات نزيدو نركبوا les strass، ندورو بيها نجو منا ونجو دايرين ونجو هنايا ونجو تاني هنا في السطر تحت. راهي مكمشها لاستيك، راهي تبان لكم مكمشه، من بعد نوريها لكم في الماكا. غادي ندير الفصات ونعاودو نولو نخدمو les strass مع بعض. ها هو الصدر تاعنا بعد ما لصقنا الصوص ولصقت هاد les strass، شوفوا كيما راكم تشوفوا فيه. بصح ما وريت لكمش كيفاش لصق هاد les strass هادي، شوفوا كيفاه دايرة. غادي نوريها لكم، نوري لكم كيفاه نخدموها وكيفاش نركبوها وكيفاش نديروا البرا الخيط الابيض ونبداو نخدمو. ها هي les strass تاعي، شوفوا كيفاه نخدمها. غادي نخدم شوية معاكم باش تعرفوا هادي تاع البلاستيك كيفاه تتركب. هادي سومتها مليحة رخيصة معقولة. شوفوا كيفاه ندخلو هنايا، نديرو الخيط ابيض على حسابها وندخلو هنايا، نشدوها من هاد الخيطان، هاد الخيوطه اللي فيها الداخل بويدين هما اللي نخدمو فيهم. غير بشوية بشوية ونخدموها مع بعض. شدوها من الجهة هذيك ونزيدو هاد الجهة. تبتوها كيما هاك مليح، ونجو هنايا نخرجو وندخلوها البرا على حسب الخيط، ونعاودو نروحو للجهة الاخرى. ونزيدو هكا غير بشوية بشوية حتى نستفوها، نشدوها مليح باليد نثبتوها. هاد اليامات اللي كان عجبوكم هاد البلايص على النساء اللي شوية كبارات نديرو كل خطره وحده، خاش ما درتهمش انا كاع في القناة. هاهي كيفاه جات، شوفوا ما تبانش كاع. نعاودو نثبتو مليح هكا باليد. ان شاء الله ما نكونش نخفف، راني نحاول نتقل غير بشوية بشوية، مانيش باغي نديره خفيف الفيديو. ها هو كيفاه ما تبانش كاع الخياطة، هي تشد باليد شوية بصح تجي مليحة، تجي متحوفه، تجي متينة، تجي ما تجيش بالكولا بالخفطير. حاجة الكولا كاع ما تصدقش بالخفطير، هذه شوية تعب وتشد بصح تستغلي هذيك الحاجة اللي تخدميها بيدك، تفرحي بيها. البلوزة هذه تغسلي وتعاودي فيها وما تخسرش. راكو تشوفوا شحال درت بالخف، ماهيش حاجة ثقيلة بزاف، اللي خفيفة كاين اللي خفاف في الخدمة يخدموا اكثر مني. انا mais راني نحاول نتقل الفيديو، ما رانيش نخدم بالخف. نزيدو غرزه ونحبسو. الخيط كملي. هاي الخدمة تاعنا كيفاه جات، ما تبانش كاع متحوفه، شوفوا ما شاء الله عليها. انا غادي ندور كاع les tours تاع الركبة وتشوفوا البلوزة واجدة. ان شاء الله يكون الشرح تاع البلوزة عجبكم، ويكون الشرح تاع التعمار تاني عجبكم. انا راني دركت عليكم بزاف صوالح باه ما يجيش الفيديو طويل. راكم تشوفوا راني درت هنا وغطيت هاد les plis، ودرت هنا ودرت التحت، والجهة الاخرى تاني كيما هاك. ها هي، ودروك الرقبة قاع الدور. ها هي دورت من ودورت هنا ودورت هنا باش تجي شابه متحوفه البلوزة تاعنا كي تلبس. ندورو بالرقبه كاع وتشوفوها في المانكا واجدة. ان شاء الله نكون سهلت لكم، بسطت لكم ولو بالقليل فتكم. ما تنسوش حبيباتي التعليقات وما تنسوش j'aime، ونشوفوا بلوزتنا واجدة. وهي بلوزتنا بعد ما زيناها وتحفناها، ما عمرناهاش بزاف، حاجة خفيفة تاع كل يوم. وهي الرقبة كملتها، جات خفيفة وشابه. ان شاء الله تخدموها وتخلوا لي في التعليقات تقولوا لي خدمناها وتقولي خرجت لنا نيشان. خليت لكم الصحة والراحة، خليتكم في رعاية الله حفظه. ما تنساوش حبيباتي تعليقات، ما تنساوش j'aime، كل ما يدخل هذا الفيديو في ميزان حسناته ان شاء الله يدير j'aime. خليت لكم الصحة والراحة. الفيديو الجاي ان شاء الله.